نحتاج من عندكم الدعم والاشتراك بقناتي. سيد المرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. واليوم احنا الصبح كنا في جولة في قم، والآن احنا في مول الموبايل في قم. طبعا أنا أخذت بس أحد الزوار أحمد. وأحمد شنو رأيك يعني هذا الموبايل؟ موبايل يعني مول بس للموبايل اخوان. يعني شوف احمد، تعال شوف والله، شوف قدامكم بعد كلش حلو، يعني شيء رائع كلش. يعني مثلا واحد شي يبحث، شي يدور، شي يريد، هنا كل شيء موجود، يعني مو محل او محلين، مول كامل. طبعا واكو مول راح يفتحونه جديد خاص ضخم جدا، خاص بس للموبايلات، شيء مرتب، شيء حلو، لا شنابر، لا هاي ارض نظيفة، كل شيء رائع كلش. يعني نتحسف على الدول اللي وصلت واحنا افضل العقود موجودة. هذا حمودي شلون عشان البحر بالفندق؟ خبل والله، والريوق يموت، والغدا يموت، الغدا سيارتنا VIP، حتى التنيت بيها، كل شيء بيها. أمانة الله ورسوله؟ لا والله أمانة الله ورسوله، والله العظيم. تحكي مو مجاملة. لا مو مجاملة. ليش مجاملة؟ وفندقنا ايش قد بعيد؟ خبر يا تقريبا على سيدي معصوم عليه السلام. دقائق. دقائق والله. إن شاء الله. شكرا لك حمودي.